لجدة والبالي لا تفرط. سلام رشيده. السلام ورحمة الله وبركاته. لاباس انتي؟ الحمد لله. والحمد لله واللهم لك الحمد. وكنسلموا على المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن، وكنبارك لهم العواشر ورمضان سعيد ان شاء الله يا ربي، ويدخل عليهم بالصحة والراحة وطول العمر، الصغير وكبير، واللي كيقرا الله يعطيه النجاح، واللي مريض الله يشافيه، واللي غايب الله يجيبه على خير. وكنسلم على الحباب كاملين وكنشكرهم على الدعم ديالهم، كنشكرهم بزاف بزاف بزاف، وراهم عزيزين. وعواشر مبروكه ورمضان سعيد ان شاء الله يا ربي، يدخل عليكم بالصحة والراحة. شنو غتوجدي لنا امي رشيده اليوم؟ اليوم غنديروا العشاء واحد الطويجن ديال هذا ديال القرنينه. قرنينه. القرنينه باللحم. يا هادي. هي هذيك، انا هادي شحال وانا مشاهيه. ودابا البارح ملي جلست من الخدمة مشيت للدار البيضاء لقيتها كتباع عند مالينا الربيع وشريتها جبتها، حيت هنايا ما لقيتهاش. هادي شحال وانا نقلب عليها. تلقيتيها البارح؟ لقيتها. هادي القرنينه. قرنينه. القرنينه هادي كنصاوبوها بحال الخرشف باش كتصاوب. ها هي بلاتي نوريها للمشاهدين. دابا هذه القرنينه هي اللي مقطعاها انا منقياها دايرها هنايا. دابا هذه القرنينه كتكون كيجيبوها مالين الربيع، هنا كتكون في الزرع في الحرث. في الزرع البلاصة اللي فيها الربيع، كتكون في بلاصة الفصه، كتكون في الجرادي، كتكون مع الخضرة، والاكثريه كتكون في الزرع والفصه. كيجيبوها الناس مالين الربيع. هذه بحال الخرشف. هانت شتيها بحال الخرشف البلدي. كتكون عند موالين الربيع، اولا كيوصيو عليها مول الربيع كيجيبها ليهم. كاينه كتباع في marché كريو، كتباع في الدار البيضاء، هنا كاينه موجودة. كيجيبوها موالين الربيع، يوصيو عليها ويجيبوها ليهم. واللي حداها الزراع ولا حداها الفصه ولا هذا كيمشي كيقلب عليها وكيقطعها. والتنقيه ديالها غنوريهم كيفاش كنديروا ليها. هانتي بحال الشكل ديال الخرشف باش كنقيوها. ها شتي كيفاش كنديروا ليها بحال هكا، حيت محيدين لها الشوك ديالها. هذا الشوك ديالها اللي كيكون لاصق فيها. الناس كاين دابا اللي كيعرف القرنينه، وكاين هاد الدراري الصغار هادو ما كيعرفوش القرنينه، وكاين الناس كبار اللي كيعرفوا القرنينه. هانتي النقية ديالها بحال ديال الخرشف. دابا غنوريهم كيفاش نقيتها. كتنقى عاد كتغسل، ماشي كنغسلوها عاد نقيوها. هانت كنديروا لها بحال هكا. هانتي نمشي بالطبسيل باش نوريهم كيفاش كنقيتها. كتنقى بحالها بحال الخرشف، كتجي غزاله باللحم، اكثرية بالغلمي، كتجي زوينة بحال كياكل الخرشف. هادي تاني مذاق اخر ديال القرنينه. ها نتوما هادي هي التنقية ديالها. هادي التنقية ديالها كيفاش الخيط كيمشي طويل. النقية ديال القرنينه هي هذه، حيت رقيقه بزاف شوية كتشد اليد شوية التنقية ديالها، ولكن التنقية ديالها زوينة واخا كتشد اليد ماشي مملة دغيا. ملي كتشدي فيها كيمشي هذا ديالها كله داك الجوا ديالها. بحال هكا كنقيوها وكتغسل. بحال دابا هذه اللي غسلتها رقدتها غسلتها، كتغسل ديك 4 المرات حتى 5 المرات باش كتغسل مزيان. وريت المشاهدين، ها انتم المشاهدين كيف ما وريتكم. دابا القرنينه هي هذه، هي منقيه ومغسوله. كاينه كما وريتكم ها القرنينه. كاين اللحم الواحد كله علاش قدر نص كيلو، يا كلي لا علاش ما قدرتي، داكشي اللي قسم الله. يعني كاينه البصله، كاينه مطيشه مقطعه، كاين الزيتون والحامض مصير، كاينه الثومه والربيع، كاينه الملحة، كاين البزار، كاين سكنجبير، كاين عرق الزعفران. هذه دابا العطريه اللي غادي نحتاجو نديرو في الطاجين ديالنا. وكاين الزيت ها هو، سمحوا لي ما قلت لكم شاي، والمريقه المهمات كما القاعدة. بسم الله بسم الله. دابا غادي نبداو النصابه ديالنا. دابا اللحيمات نحطوهم. غنديرو الربيع، كاين البزار، السكنجبير، كاين عرق الزعفران، كاين المليحه حسب دايرة القياس اللي غادي ندير في سميتها اللي غتنصبي به. غادي نصبي. دابا ما خلطتش في الطنجره، انا غنخلط في سميتها. غندير شوية ديال الماء باش التوابل تبقى لي في الطاجين، باش تبقى في الطاجين بلا ما ندير في سميتها. بسم الله. لا بد من اليد، حتى الا ما درناش اليد راه ما كنبردوش القلب ديالنا ديال النصابه. الطاجين ديالنا ها هو. هكا كشحنا نقسموها. غنزيدو شوية د البصله، نهبطو حتى شوية نديرو شوية من الفوق الحال باش تهز لينا شوية على الحميد. البصله. الطاجين ساهل دغيا. ديرو مطيشه، سمحوا لنا. الطاجين هذا دابا غيجي ان شاء الله زويون. دابا حنا وصلنا نديرو القرنينه ديالنا، حيت الطاجين غندير كلشي مرة وغادي نغطيه كما القاعدة وغادي نسد عليه. دابا هي كتهبط، يعني واخا تبان في الطاجين كثيرة كتهبط. واخا تبان هذا ملي غادي تسخن كتهبط، واخا تبان لك هكا كثيرة، يعني كتذوب. كتذوب كتهبط. ديروا على القياس اللي بقات شي حاجة ماشي مشكل. هي كتهبط كتهوت. هي القرنينه اللي كنا كنديرو بكري. كلشي هادشي كان هادي قديم الزمان، كان هادي قديم الزمان ديالي انا كنقول لي قديم الزمان، يعني ديال بكري ملي كنت صغيرة وملي ولينا نعرفو نطيبو، شفنا الوالدين والحباب كيطيبوا بحال هكا داكشي ديال القرنينه. نبقاو عليها بشوي شوي تا غادي نقادوه كامل باش يجي مقاد. بحال هكا، وغندير عليها شوية د العطريه من الفوق باش تجي شوية العطريه ديالها دايرة، باش تجي حتى هي من الفوق بنينه. باش تجي من الفوق بنينه هي شوية ديال العطريه. هي بكلشي ليها. دير مليحة والعطريه من الفوق، كتجي باش كتجي لذيذة. لتحت فيهم العطريه كاينه لتحت، انما غطلعش ليها المرق الفوق. عندي شوية ديال العطريه، وعاد غنديرو الزيتون نزوقو به حتى هو باش كيطلق واحد البنه ديالو. والزيتون كنديرو الزيتون وسميتو ومصير، حامض مصير. احنا خدامين العملية ديال البني دابا. بعد ما كدينا الزيتون والحامض ديالنا، دابا غنديرو الزويته ديالها. الزيت هو الاخر. هو الاخر. نديروها شوية شوية من هنايا وشوية من البلدية، شي شوية كي كانت كي ما كانش البلدية ماشي ضرورية، البلدية كي كانت كي ما كانش. والماء شي شوية ديال الماء، حنا درنا مطيشه، شوية ديال الماء باش ما يفيدش لينا الطاجين ديالنا. ودابا غادي غنغطيو الطاجين ديالنا باش نشعلو عليه ان شاء الله يا ربي. والطويجن ها هو وري للمشاهدين، ها انتما بالصحة والراحة ان شاء الله يا ربي. دابا صورينا. دابا امي رشيده الطاجين ديالنا وجد. الطاجين ديالنا هو وجد، بسم الله توكلنا على الله. الطاجين ديالنا واجد هو. دابا واخا بنتي، الطاجين ديالنا ها هو، الصلاة على النبي، بالصحة والراحة. الطاجين بالقرنينه ها هو واجد، الصحة والراحة للجميع ان شاء الله يا ربي. الطاجين بالقرنينه بالصحة والراحة. يعطيك الصحة امي رشيد، كتجي غزال.